السلام عليكم. اسمع السالفة اللي تقطع القلب. في عام 2016 حصلت كارثة إنسانية في الإمارات، وتحديدا في راس الخيمة. السالفة صراحة ما يصدقها عقل لبشاعتها. يعني احنا دائما ندعو ان الواحد يبر بوالديه، لكن شوف هذا الحبيب ايش سوى. هذا واحد ينقال له احمد، عمره 38 سنة. الولد متعلم وحاصل على شهادة الهندسة. في 2014 الولد هذا يعني التزم، لكن للأسف مش كل التزام. انتم عارفين ان في بعض الجماعات للأسف المتأسلمة، ما هي إسلامية، اللي يسمونها الجماعات التكفيرية، اللي يكفرون كل شيء، وهذا مو من شرع الله عز وجل ولا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. كلنا ملتزمين الحمد لله ونعرف تعاليم الإسلام. أحمد هذا كان عايش في عائلة ملتزمة، الناس تصلي وتصوم وتذكر الله وتزكي وخايفين الله ما يأكلون حرام. لكن الولد هذا من تعرف على المجموعة هذه في الجماعات التكفيرية في 2014 اخترب مرة واحدة، قام لا يزور أمه ولا أبوه ويكفر جميع أفراد أسرته. كلكم كفار، أي واحد ما يسمع كلامي كافر، اللي يحط الكحل كافر، اللي ما تلبس عباية كافرة، اللي يحط تلفزيون كافر، اللي يحط ستلايت كافر، اللي استغفر الله. كلمة الكفر هذه صراحة ما يقولها إلا جاهل، لأن أنك تخرج واحد من ملة الإسلام هذه تحتاج إلى دراسة شرعية عميقة، ناس تفهم يعني في الشرع الله عز وجل عدل علشان يخرج إنسان من ملة الإسلام. مو أي واحد منه الطريق والله أنت كافر. للأسف هالولد هذا صارت حياته جحيم، اكرهوا أهله وأخوانه وخواته وحتى زوجته وعياله، جنن العالم، يا كفرة يا كفرة. المهم، وهذا هو متعلم وكذا. يا ريت انك اكتفى بهالجنون هذا. ب 2016 واخر 2016 شهر 12 دخل على بيت امه وابوه الساعة 6:30 الفجر في راس الخيمة، ويدور امه يدور ابوه، لقاهم نايمين في الدور الأول، ويصعد ولا هذا أبوه المسكين الشايب وأمه موجودة العجيز، ويقوم يسحب أبوه من رجوله للدور الأرضي، يسحب فيه بهالسلم لين نزله الدور الأرضي. توقعوا يا جماعة ايش سوى؟ يعني سامحوني راح أروي لكم قصة علشان تعرفون هالبشرية هذه شلون تفكر. سحب أبوه لين طلع بحوش البيت، وعلى طول كب عليه البنزين البترول وولع فيه النار. الله أكبر. ولع الشايب المسكين، وشايب ضعيف بس لو إن الشايب يدري فيك وهو بصحته كان قطعك قسما بالله، بس جيت على كبر. ويولع الشايب هالصغير تعبان، يحاول يقوم مو قادر، الشايب عظامة عورة وتولع فيه النار. يا رب سترك. وتقوم الحجية وهذا تبكي وتصرخ أبوك أبوك، ويقوم هم ياخذ الحجية ويحطها فوقه ويكب عليها بنزين ويولع فيها. تقولون مجنون؟ لا والله ما هو مجنون، لا وفحصوه كامل قواه العقلية، الله لا يوفقه. حسبي الله ونعم الوكيل. يا رب انك تعاقبه، يا ربي يا رب انك تعاقبه وتعاقب اي شخص
واطي يفكر بس يقول أف لأمه ولا أبوه. يا ربي لا ترحمه يا ربي، يا أنك تهديه يا أنك تعاقبه يا ربي. تهديه قبل لا يموت، وإن مات يا ربي لا تسامحه يا ربي. والله العظيم صراحة أي واحد يسيء إلى أمه أو أبوه ويتوفون، أنا أقول يعني ما بأيسك، إن شاء الله رب العالمين رحوم، لكن تدري شو يسوي رب العالمين بالإنسان؟ عاق والديه. واسمع كتب مؤلفة فيها الموضوع هذه، إن قريتها يمكن تموت فقط من الخوف. مالكم بالطويلة. هذا المهندس ينقال له أحمد اللي حرق أمه وأبوه، ينتظر يشوف أمه وأبوه يولعون نار، منتظر متى يموتون، حسبي الله عليه. ويسمع أخوه الثاني اللي أصغر منه مسكين، يوم يسمع صراخ وكذا قام من النوم، ويقوم هذا أحمد ويضرب أخوه بالسيف، بكعب السيف على راسه وعلى طول أغمى عليه. هذاك المسكين يبي يلحق على أمه وأبوه يبي ينغذهم، ويضربه ويغمى عليه. المسكين هذا اللي أغمى عليه يا جماعة قاعد يشرح شنو حصل، والله اللي يقطع قلوبكم. راح أحطه لكم أنا على الانستغرام. اسمع شي يقول أنا شلون كنت أبي أنقذ أمي وأبوي، ولما أغمى علي وأنا قاعد يغمى علي كنت يعني قاعد أبكي من داخلي، أقول الحين شلون أنقذهم وأنا مغمى علي. يا الله، ترى شعور هذا شنو؟ شعور الضعف، شيء خيالي. طبعا الخدامة أول ما شافته يولع بأمه وأبوه، وطلعت الخدامة تستنجد بالناس اللي بالشارع. المهم ويوصل أخوه الكبير بعد ما بلغوه الجيران، الحق ترى الخدامة تصرخ وبيتكم يحترق. ويجيك هالمسكين الكبير هذا ويدخل البيت، ولا البيت مولع، ويسمع صوت أبوه المسكين مولع نار ويتحرك، باقي روح منه مسكين الشايب. ويسمع أمه هالمسكينة تنازع الموت، ويشيل أمه وأبوه ويطير فيهم المستشفى، ويموتون بين يدينا، ما لحق عليهم يوصلهم للمستشفى. والجيران شالوا أخوه المسكين هذا اللي هم ضربه واغمى عليه في المكان. مسكين لما قعد قالوا له عظم الله أجرك بأمك وأبوك. الولد والله يا جماعة لا تشوفون لقاء، بحط لكم بالانستغرام، اللي صراحة مله قلب بس يشوف، الموضوع جدا حزين. المهم يسولفون عن هالمجرم هذا اللي هرب. أحمد هذا حاصل على الشهادة بالهندسة التقنية، يخرب بيته. يعني حتى الهندسة مالته هندسة واحد يحتاج عقل علشان يعني ينجح بهالمجال. ما أدري شلون، يا سبحان الله. مرات يا جماعة هذه حقيقة وشوف عيني، في ناس ما تتوقع أن هذا يتورط في قضايا مثل هذه. يعني مثلا دكتور، تلقى دكتور جامعي ويدرس شريعة. والله في مرت حالة دكتور جامعي ويدرس الشريعة وطايحين عليه في بيته، استغفر الله يا ربي، يهين القرآن ويسوي السحر. وبعدين حالوه، أذكر ألقوا القبض عليه وحالوه للنيابة، وما تسفر بعدين من أحد الجنسيات العربية. ومرات تلقى يعني دكتورة ولا تلقى شخصية مهمة، والله تروح حق السحرة ما سحر. مالكم بالطويلة. أحمد بعد ما انحاش من موقع الجريمة قدروا إنه يلقون القبض عليه، وعدة أشهر من المحاكمات والروحة والجية والملابسات في القضية الموضوع كان جدا مؤلم، مو بس للعائلة هذه، عائلة أحمد اللي قتل والديه، لا والله لجميع الشعب الإماراتي والخليجي والعربي والإسلامي. شيء مقزز صراحة. المهم بعد عدة جلسات للمحاكمة قررت المحكمة
استنادا على التقارير الطبية الصادرة من مستشفى الأمل في دبي، هذا معروف في المستشفى، أثبت أن أحمد مصاب بمرض اسمه البارانويا. هذا مرض ذهان، هذا اللي يخلي الشخص أو يخلي المريض يعيش في حالة يعني عالم ثاني، من كثر ما اندمج في موضوع التكفير ما التكفير وكذا، والشيطان لعب فيه لعب. يعني ترى على فكرة في كتاب والله لو تقرونه تعرفون شلون الشيطان يضحك حتى على الإنسان الملتزم، يسمونه تلبيس إبليس. شلون الشيطان يلبس عليك الأمور ويدخلك من الجانب الديني. يعني أنت الحين ملتزمت، هو عاد شنو ما يدري يقول لك تعال والله اسمع أغاني، تعال اسمع ما أدري شنو، لا، يدخل عليك من باب الدين اللي أنت أصلا يعني ماشي فيه. هذا نفس الوضع المسكين، من كثر ما تشدد في الموضوع والتكفير ما التكفير خلاه يصير فيه لوثة عقلية. وبعد إحالة أحمد لمستشفى للأمراض النفسية تم غلق هالقضية هذه، والله لا يعيدها إن شاء الله. وهذه نهاية سالفتنا، وتابعونا على الانستغرام بحط لكم بعض اللقطات من هالموضوع. فمان الله، مع السلامة.